خوتي وخواتاتي العزاز، وليدات وبنيات الدار الكبيره، تحياتي لكم. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. شكرا على التشجيعات ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم، الله يرحم لكم الوالدين ولا يخطيكم عليا. تخيلوا معايا، بغيت ن partager معكم اشنو شريت اليوم. هذه خديتها للدوش ديال الالومنيوم، المهم shampoing، gel douche، دوك les produits وداك التخربيق، ولصقتها وحيدتها وقلت والله تنصورها عاد نرجعها. المهم هذه ديال الالومنيوم، المهم اللي خديتها ب 300 درهم، غالية ولكن اخوتي. المهم كاينه ديال الالومنيوم وكاينه ديال البلاستيك رخيصه، كاينه ديال الحديد عادية. المهم هذه الومنيوم شي حاجة مزيانه، راه غسلتها ومسحتها مزيان. غتقولوا لي علاش خديتها في ال noir؟ حيت عندي الحمام في ال noir. المهم le thème ديالو في ال noir. المراية خديت هادي، انا المهم غنوريها لكم بلاتي، غادي نحلها معاكم دابا نيت. بسم الله. هادي بشحال حسبها ليا؟ ب 250 درهم. بلاتي، وغنقول لكم علاش خديت هادي. المهم هادي عندها الكادر ديال البلاستيك، تتعلق بحال هكا. المهم بلا ما نقلب المراية، المهم مراية وصافي، ولا غنقلب. المهم ها هي، شفتوها؟ شفتو كي دايرة؟ دايرة بحال هكايا. هذا بلاستيك، هذا واخا يقيسوا الماء واخا هذا ماشي مشكل، وكتعلق. المهم هذه 250 درهم، خديتها ديال البلاستيك باش هكايا ما فهمتي، ما يطرى ليها حتى شي حاجة، نتهنى منها. صافي غادي نمشي نرجع هذيك. وعندي واحد ال séjour، خاصني واحد ال séjour مرون. ايوا لا اله الا الله. حنا دابا يلاه معاقرين مع الروينه، تنجمعوا الروينه بشوية بشوية بشوية. المهم الله يدير شي تاويل من عنده، هذا ما كان. يلا خلي يلا معنا الخوت. السلام عليكم. لا ماشي السلام عليكم، سيروا بحالكم، ديروا like واجي ونكملوا. المهم الاخوان، موازاه مع داكشي اللي تندير، واحد السيدة مسكينه كنعرفها تخدم، المهم خدات من عندي شي حويجات هي والاخت ديالها، تحياتي ليهم، الله يرحم لهم والديهم في هذا النهار. وصاتني مسكينه قالت لي بغيت الدقيق ديال الشعير ديال، المهم داك اللي واجد، الدقيق ديال الشعير مقلي باغا دير به الزميته، وقالت لي بغيتو واجد. وقلت انا اقسم بالله هاد السيدة هادي الله يعمرها دار وكتعامل معايا مزيان وداك الشيء، والله حتى غنصايبو ليها. نقيتو وغسلته، ودابا غادي نطلعو للسطح ينشف. ها انتم الشعير كي داير تبارك الله، فركتو مزيان صافي. دابا غادي يطلع للسطح ينشف، وغادي نقليه في الفران ونديه نطحنو. شوف المهم الشعير البلدي، يلا ايوا هذا هو. حيت شوف الانسان ملي كيكون كيتعامل معاك مزيان وتيقدرك وشي حوايج تيديرهم معاك في الخاص، يعني فهمتي بحال خو، بحال شي حد من العائلة، فهمتي اي geste غدير معاه كيبقى قليل. المهم انتم اخوتي الناس، ونصيحة للناس، رجعوا لهادشي، رجعوا لهادشي ديال بكري، الشعير والذرة وداك الشيء ديال القمح والخبز بالنخاله وداك الشيء، والله القسم الا احسن حاجة صحي. شوفوا اخوتي على روينه، شوفوا يلا، شوفوا على روينه كي دايرة، يلا لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. منين غنبداو منين غنسالي؟ المهم واحد جوج. المهم انا بديت كنجمع، نزيدو شي واحد جوج ثلاثة. المهم اخوتي راني جمعت، غطيت التلفازه تما، غطيتها على الغبرة، السدادر وداك الشيء، نقيت وعاودت صبغت هاد الجناب هادو كانوا بحال تقشرات منهم الصباغه، عاودت نطويتهم، فيما بانت ليا شي ضربه غطيتها. صافي دابا donc هاد الشيء كله غطيتو، ها نتوما هادشي كله نقي. دوك البونجات لبست ليهم داك ديالهم، دوك الفوتايات، رديت ليهم داك الفراش ديالهم. هذا خاصني ضروري نجيب des petites plantes هنايا ديال الظل ونعاود نغرسهم هنايا، ونبدل هاد التراب شوية حتى التراب المهم باش يعطي الجهد لهاد النبتة هادي. شفتو بحال بانت لي بحال بغات تموت، ولكن هاد ال vase غادي نستغلو، غادي نحيد هاد الحجر هذا نعاود نغسلو وندير les petites plantes لتحت ونشوف ان شاء الله كيفاش غادي يجي داكشي. المهم هادشي راه كله مسحت هاد الغبرة، مسحت الغبرة هنايا، مسحت كلشي صافي وغطيت هادشي. المهم. حتى نبغي نفرش وعاد نحيد هادشي. شوفوا حاشاكم، سمحوا لي، شو الروينه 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 الروينه، الربل الربل، ناري امي. مشي صافي، عدفت راسي وعدفت هاد الروينه، وحق الله العظيم طلعت لي هاد الروينه في الراس، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. المهم هاد التريه خصني نمسحها. المهم هادو les tableaux هنايا في هاد الحيط، خاصني هاد، فكرتوني، هذا تا هو خاصني نحيدو نمسحو ولا نغسلو، ما عرفت، بان ليا تا هو مغبر، شبعان غبرة تا هو. المهم حتى من بعد نمسحو ولا نغسلو ولا نشوف اش غندير ليه. المهم هادشي اللي كاين. المهم انا نكمل نشوف شنو غادي ندير ونتلاقاو من بعد. المهم في نفس الوقت اللي انا تنجمع الروينه وداكشي، جيت شعلت على هاد الشعير هذا، راه صافي نزلته من السطح من بعد ما نشف. شوفوا تبارك الله، راه نقيتو مزيان، غسلتو مزيان، فركتو مزيان، شوفوا كي ولا كيبان. ها صافي غادي شعلت له العافية من الفوق ومن التحت. صافي غادي نخليه حتى يتحمر مزيان، يتكلى مزيان، ونمشي نقضي شغلي ونرجع ليه من بعد. هكا احسن ما ناخذ واجد، ما عرفتوش انا كاع كي دايروا ليه. المهم اللي بغى هاد الدقيق ديال الشعير، سواء في المغرب سواء داخل خارج ارض الوطن، اللي بغاة نصايبوا ليه، مرحبا، ماشي مشكل. شحال ما بغيتو، كيلو، جوج، 10، مرحبا، اهلا وسهلا. صيفطوا على الفلوس ودوزو بخير. المهم خويت هذاك الشيء اللي كان تما. المهم كاين بزاف ديال الحوايج خاصهم يتلاحوا، خاصني نلوحهم. المهم خويت هذيك البلاصة حيت هاد البلاكار خاصني، هذا غادي نبغي غنحتاجو، خاصني نخويه، ندخل داك الشيء هنايا، فهمتي؟ غنخلي غير داك الشيء اللي غنحتاج. المهم كلشي غادي يغبر هنا، هاد البلاكار خاصو يهز. المهم انا غادي نستفو ونرجع لكم. المهم تي واحد الروينه واحد الروينه وعركت، لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم هذوك الجليجات راه انا بالعاني ستفتهم بحال هكاك باش فهمتي، باش يشدوا ليا، باش يشدوا ديك البلاصة مزيان، ونحط عليهم الثقل وداكشي. اللاطه تنحط عليها الا كانت شي صحة باش ما تطلقش ليا شي حاجه، الماء ولا هادي كدير اللاطه دائما الزيت تنحط فيها شي حاجة بحال هكايا سائله، وصافي. المهم انا غادي نجمع هاد الروينه ونرجع لكم خوتي. هاد البلاكار حيت غادي نحتاجو من بعد، المهم وغادي تعرفوني علاش غادي نحتاجو، علاش خويتو دابا. كاع داك الربل اللي كان هنا، دوك الماعن، دوك المشاقف، ها فين درتو. المهم داكشي ستفتو عشوائيا. المهم غير المهم laisse tomber، بلا ما تحكروا. المهم جمعت هذاك الشيء هنا. انا غادي ندوز نوريكم الشعير اللي قليت كيفاش جا. الشعير اللي كنقليو فيه ها هو احسن حاجه. المهم كتقضي غرض دقه واحده، ملي كتجي تسالي واحد الحاجة كتكون وجدات واحد الحاجة اخرى. ها على مزينات تبارك الله. شوف، المهم سخون، باقي سخون، غادي نحيدو من الفران يبرد حتى يبرد مزيان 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 مزيان، وغادي نديه العطار يطحنوا ليا في الماكينه، صافي ونرجع. ايوا صافي. المهم احنا شحال من الحمد لله شحال من حاجة قضيناها، اللهم لك الحمد. المهم كل نهار كنحيدو حاجه، كل نهار كنحيدو حاجة باش نزربوا على القضيه، نزربوا على الوقت. ايوا المهم هو هذا. غادي نمشي نكمل نجمع الروينه عاوتاني ونرجع لكم نقول لكم شنو درت. اللي سولوني على السيبورات ديال الالومنيوم ديال الحمام، المهم ها هي، شفتها كيفاش جات. هنا درت هاد ال plante هادي، المهم هادي artificielle غير ديال البلاستيك، واخا يقيس الماء ماشي مشكل، هي ديال البلاستيك. ال diffuseur هذا واعر، هذا بال vanille خطير. المهم هادو les produits ديال الدوش وداك التخربيق، ايه هو رائع هذا، واعر واعر، زوين زوين، خذوه، هذا على حسابي، واخا المهم غالي شوية 300 درهم، ولكن ماشي مشكل، يستاهل، تيجي زوين. عاوتاني هاد les diffuseurs عندي هنا شي ثلاثه، شفتوا كل وحده، وهذه بال vanille، هذه بالمسك، وهذه بالعنبر. المهم مازال راه ما خديتش خلاص، هادشي اللي كاين. المهم انا وريتكم كيفاش جات اخوتي. حيد داك البلاكار اللي كان هنايا، حيدته، شوفوا حاشاكم شحال ديال الروينه وشحال ديال الربل. المهم حيدته دابا، هاد l'espace غيبقى خاوي، فهمتوا؟ غيبقى خاوي tranquille، اللي بغى يدوز يدوز. ما هذاك كان فهمتي كان مسيكل، خاصني normalement هاد المرة اللي بغيت ندير غنرجعو هنا ونحيدو من تما، ما يجيش معكل تمايا في الدخلة ديال فهمتي passage. المهم هذاك كان couloir في الاول، فهمتوا؟ فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ المهم يعني pour donner داك l'effet انه كاين l'espace اكثر. المهم سمحوا لي على الروينه وداك الشيء، ما تديوش على داك الشيء، ولكن المهم مازال راه واحد القضية، هذا راه غير provisoire، هذه ماشي الكوزينه، مازال ما صايبتش الكوزينه. داك قلتوا لي وريني الكوزينه، قلت لكم راه مازال ما صايبتهاش. هاد البلاكارات غير مديباني بهم بيدما، فهمتي؟ normalement ماشي غيجي، ما غيتجي دايرة من هنا ودايره حتى للراس. المهم ماشي هادشي، ما تديوش عليه، هادشي غير provisoire.